بدي أعرفكم عن حالي. أنا اسمي لا بدي أعرفكم عن شعور، وأنا من الغوطة الشرقية. بدي أعرفكم عن شعور الأولاد اللي هون جاعت. إذ ما حكينا عن الجوع، إذ ما حكينا عن الجوع، الجوع جربوع إن شاء الله. اسمي سما. أنا اسمي رؤى، من أهل الغوطة الشرقية. نحن أهل الغوطة كل يوم منزق مي، ليك شلون منزق مي من البكرة، منزقها لتاني طابق. نسترجي نطلع على الخامس من القزائر. سمعتوا القزائر؟ وكل يوم هالتعب وبصير يجي عنا ظهرنا. تعاني من المي عمو؟ أنا بعاني إنه زق مي كتير دق، وآخذن على البيت بكتن بالخزان برد بجي برد برد بهلك تعبايتهم. وعنا الأطفال الصغيرة تبكي من الجوع كثيراً كثيراً. شوف شلون عم نرفع ببكر، الله يوفقك يا رشا. عم نرفع كل يوم 100 موتة عم نرفع. ادينا اليوم من فوق، من فوق من الساعة 6 الصبح منكبس به الكباس ومنزق مي لآخر طابة ومنزقه بالبكرة. يعني عم ساوي شي 50 وجبة، يعني شغلة توجع الظهر. لكن هلا بنجي من هنا بنشرب مي فيها كل عد وبناكل خبز معفن. الله لا يوفقك يا بشار. شوفوا على هالأطفال شلون عم تدق التهلو. ما بحسن يا عليك يا بشار، الله لا يوفقك يا رب. بتلاقي رجال صغير على الارض، الله لا يوفقك. عم تلاقي بالارض البدونه، عم نقيم نعبي فيها مي نكتر عشان نستهلك للحمامات للوضوء لكل شيء. الحمد لله ما عندنا حدا يقطع فرض صلاه. ان شاء الله يا رب. في عالم ماتت من الجوع، في عالم نامت ما فائت، في عالم نامت بدون ما تاكل، في عالم نامت هي وجوعانة، في عالم نامت صايمة مع تفائل. وقت الكيماوي يعني كنا حنموت، الله نفذنا سبحانه وتعالى. كنا قاعدين فقنا تفرجنا على الأخبار، لقينا كيماوي دغري سكننا الأبواب، لزقناهم حطينا كمامة. يلا جكارة بالشر، ما بدنا الكيماوي. العالم من كتر الجوع بالشتاء هدم، صاروا يروحوا على جبر يهدموا البلابن حتى بس يطعموا اولادهم. تفرج ليك القذائف هون شلون نزلي، ليك هون هذا طريق جبر ما تشوف عليه تبكي من كتر الردم. هلا طريق جبر هلا صار بتشوف الرمل بالارض والبحص، ما بتقدر تمشي وتتفركش وتروح دبلك، ما بتقدر. والإزاز وكل الردم، العالم بيلموا الحطب من تحت الردم بس مشان يطعموا أولادهم. ولك شلون الحيطان مبخوشة، الغلاء مبخوشة، تعال شوف العواميد. ضربة الطيارة هون الصواب أبي فيها، شوفوا لك شلون. لك الله يوفقك يا لك شلون لك شلون المبخوش، الحيط مبخوش. سمعت القذائف؟ اسمع الله يوفقك يا بشو، الله يوفقك. سامع الله لا يوفقك يا بشا. شوف البلور شلون حاري، شوف والله ما تشوف العالم كله متصاوبه. هلا شوف بس ما خلى حدا كم واحد اللي يعني بالدنيا كلها اللي مو مصابين، كل العالم مصابه. ما تشوف والله يا والله شيء نعمه، والله شيء بيوجع الراس.